السلام عليكم، مرحبا بكم في الفرصة ديال الربح مع شركة اوريفلام. Donc هاد السلسلة هادي، في الحصة الماضية وصلنا كيفاش حصلت على الكود ديالي. بعد ما حصلت على الكود ديالي، دابا خاصني كيفاش نجمع طلبية. Donc اول حاجة كنبدا من راسي، كتصفح الكتالوج. اول حاجة كنتصفحو الكتالوج، يعني كان اول حاجة كنبدا انا الاول كنشوف اشنو غادي خصني من الكتالوج. يعني كنا كنتقداو مواد تنظيف، مواد ديال شامبوان، ريحه، كنتقداو هادشي. Donc كنتقداو من شركة سويديه بدل نتقداو من محلات شامبوانات كيف ما كانوا ولا هذا، كناخذ من شركة اللي هي معترف بها عالميا، كتستخدم مواد طبيعية ومعروفه، شركة عالمية. Donc كنشوف اشنو خصني الاول باش كنتقدى راسي بناقص 30%. يعني كنشوف اول الحاجة الثانية كنشوف اللائحة ديال 30% كنا هضرنا عليها المرة الفايته. هضرنا بان اول ما كتسجل كتصفح الكتالوج، كدير واحد اللائحة ديال 30%. اللائحة ديال 30% كنشوفها دابا، 30% اشنو فيها؟ كتسجل فيها العائلة ديالك الصغيره، العائلة ديالك الكبيره، الاصدقاء ديالك، كتشوف واحد واحد بحال هكا، كتشوف شكون اللي ت partage معاهم الكتالوج. اما الا عندك كتالوج مجلة هكا كتديها ليهم وكتشوف شنو خصهم، هذا اللي خصو شي حاجة. يعني ما كانش كتصيفط لهم PDF، يعني كتصيفط PDF او صور بحال هكا، يعني كتصفحوا اشنو غادي خصهم من الكتالوج. Donc 100 نقطة راه ماشي بزاف، يعني فيها شي 800 درهم ديال la commande. الى استعملت اللائحة ديال 30% وشفت داكشي اللي خاصني انا، donc ملي كنجي نقلب كنلقى راسي تجاوزت كاع 100 نقطه. Donc هذه من جهه. Donc بعد ما كنشوف العائلة ديالي الصغيرة والكبيره، كننتقل للاصدقاء ديالي، الاصدقاء ديالي اللي معايا في العمل او اللي معايا في القراية او هذا. كما عملت انا بدوري انا هكا درت فاش تسجلت في اوريفلام. Donc اللي صعيب على البدايه. Donc ملي كتعلم كتولي ديما الناس اللي تقداو عندك مثلا في الشهر اللي فات كيوليو ديما كيسولوك على الجديد، شنو كاين الجديد. Donc هذه الطريقة باش كنجمعوا 100 نقطة ونفوتوها. Donc لائحة 30%، نتصفحوا الكتالوج ونشوفوا اهم العروض. Donc الكتالوج هو هذا، راه فيه واحد العدد كثير ديال المشتريات، يعني راه سوق تبارك الله، يعني سوق كبير. كنشوفوا اهم العروض، كاين الناس غيبقاو يتسناو في العروض هذه طاح الثمن هذا باش غادي تجمع la commande ديالك. وشركه اوريفلام راه كدير يعني كاين تحفيزات، يعني واحد ملي يلاه كيدوز اول commande راه 3 شهور كيبدا ياخذ des produits بقل ثمن، les produits اللي هما بقل ثمن اللي يستعملهم منها الاستعمال، او لا الا كان عنده تقدر راسو ممكن راه يبيعها ويربح، وهكا باش غيدخل لك بزاف ديال الارباح ان شاء الله مع شركة اوريفلام. نتمنى ان نكون وصلت لكم المعلومة ان شاء الله. الفيديو الجاي غنديروا حوايج اخرى ان شاء الله باش ان شاء الله تستافدوا معنا في هذه السلسلة ديال الربح، كيفاش تربحوا مع شركة اوريفلام. وشكرا.